وبعد، أنادي الأخ أسجد بن توقير الإندوري ليقدم خطبته، فليتفضل مشكورا. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فرئيس الحفل المؤقر وحزرات الحكم وأساتذة الأعزة وزملاء الأحبة، موضوع حديثي معكم اليوم علاج واقعنا المرير. إخواني البررة، إن واقعنا المرير لا يمكن إنكاره، كما لا يمكن تجاهله. واقع الأمة يحزن القلب ويدمع العين، ظلم وقهر، غلاء مع قلة الدخل، مع الأمراض والأسقام والأوجاع، ضاق الخناق وبلغ القلوب الحناجر. هل هذا الواقع المرير يبيح للإنسان المؤمن أن يعيش حياة اليائسين؟ هل يبيح هذا الواقع المرير للإنسان المؤمن أن يتزعزع إيمانه ويشك في وعد الله تعالى؟ من عاش في هذا الواقع المرير حياة اليائسين وتزعزع إيمانه وشك في وعد الله تعالى، فلا يلومن إلا نفسه، وفي الحقيقة عرض نفسه لخسارة الدنيا والآخرة. أيها الإخوة، الإنسان المؤمن الحق لا تزيده المحن إلا صلابة في دينه، ولا تزيده إلا يقينا بوعد الله تعالى الذي لا يخلف. المؤمن الحق على بصيرة من أمره. كيف يعيش حياة اليائسين فضلا عن أن يتزعزع إيمانه وهو يقرأ قول الله تعالى: إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا، ويقرأ قول الله تعالى: ونبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. كيف يعيش حياة اليائسين فضلا عن أن يتزعزع إيمانه وهو على يقين أن قضاء الله تعالى وقدره كله خير، كما علمنا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ كيف يعيش حياة اليائسين فضلا عن أن يتزعزع إيمانه وهو على يقين بقوله صلى الله عليه وسلم عندما سئل: أي الناس أشد بلاء؟ قال: الأنبياء ثم الأمثل. فيبتلى الرجل على حسب دينه، فإن كان دينه صلبا اشتد بلاؤه، وإن كان في دينه رقة ابتلي على حسب دينه. فما يبح البلاء بالعبد حتى يتركه يمشي على الأرض ما عليه خطيئة. وهو الذي سمع الحديث الذي رواه الشيخان عن عبد الله رضي الله عنه قال: دخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يوعك، فقلت: يا رسول الله، إنك لتوعك وعكا شديدا. قال: أجل، إني أوعك كما يوعك رجلان منكم. قلت: ذلك أن لك أجرين. قال: أجل، ذلك كذلك، ما من مسلم يصيبه أذى شوكة فما فوقها إلا كفر الله بها سيئاته كما تحت الشجرة ورقها. كيف يعيش حياة اليائسين فضلا عن أن يتزعزع إيمانه وهو الذي سمع قول سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم:
من يرد الله به خيرا يصيب منه. رواه الإمام البخاري. أيها الإخوة، ما خلقنا في هذه الحياة الدنيا إلا للاختبار والابتلاء. قال الله تبارك وتعالى: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. فأحسنوا ضيافة البلاء الذي جاءكم من الله تعالى، فهو والله عابر سبيل. لقد عافانا الله تعالى أعواما وابتلانا أياما، فأحسنوا ضيافة البلاء وأحسنوا قراه. إذا رحل إلى دار الجزاء رحل مادحا لا قادحا، رحل شاهدا لكم لا عليكم. أحسنوا قراه بالصبر والمصابرة، وأنتم تستحضرون قول الله تبارك وتعالى: واصبر وما صبرك إلا بالله. أيها الإخوة، لنأخذ بأسباب رفع البلاء بصدق التوبة والإنابة والرجوع إلى الله تعالى، ولنصبر ولنحتسب. والله ربنا رحيم، فهو القائل: قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا، هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. أيها الإخوة، لولا البلاء لانقلبنا إلى دار الجزاء مفاليس. فلنا في الأنبياء عليهم الصلاة والسلام الأسوة والقدوة، فهم أشد الناس بلاء كما بين الحديث الشريف. والله لو نظر أحدنا إلى الغيب لاختار الواقع، ولكن لا نعلم. وصدق الله تعالى القائل: وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأمنا مما نخاف، وأصلح أحوالنا واجعلنا من عبادك الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. أكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. الله يبارك في علمك.